انا اشك انه فرقه ملوك الاحساس هاي دا يقصدون صكاك على الحشد، لانه هاي المعزوفه يعني واقعا اساءه للحشد، بل اذهب اكثر من ذلك على انها مؤامرة على الحشد لتشويه سمعته وربطه بالصكاكه. هل من الممكن نلزم عليهم لزمه انه ذولا تابعين للحشد؟ أو أن مع وسط المدينة سمع نداء المنادي حين يأتي ويختفي حين تلك إشارة باتمان. أو أن مع وسط المدينة سمع نداء المنادي حين يأتي ويختفي حين. اجعص اجعص. لا خلاص، تم الاثبات، هذا هو، انتهى الموضوع. تم الاثبات، باتمان هو الخير اللي يواجه الشر اللي هو الجوكر، والجوكر إيه كلنا نعرف منه. اذا اجعص. شكرا، شكرا لملوك الاحساس، شكرا للحشد، شكرا لهيثم يوسف.